Hello and welcome dear students. معاكم مستر محمد عبد الحميد. النهارده هنتكلم عن lesson مهم جدا في Prep 1 بعنوان Triangle Congruence. Two triangles are congruent if they have exactly the same three sides and exactly the same three angles. لو كانت two triangles عندهم التلاتة sides قد بعض والتلاتة angles قد بعض طبعا نقدر نقول عليهم ان هم congruent. طيب في الدرس النهارده بيقول لك ان انت مش لازم تلاقي الحالة دي اتوفرت عندك ان 3 sides with 3 angles كل 6 elements قد بعض. بيقول لك but we don't have to know all the 3 sides and all the 3 angles. Usually 3 out of the 6 is enough. يعني 3 حاجات بس هم يكفوا علشان نقدر نحكم ان 2 triangles are congruent. وهو ده المدخل بتاعنا للcases of the congruence of the triangle اللي هم mainly عددهم 4 cases. بيقول لي هنا there are 4 ways to find if 2 triangles are congruent. عندي 4 ways يخلوني أعرف إن triangle are congruent or not. أول كيس اسمها side. تاني كيس اسمها side angle side. كده angle side angle طبعا ده source أجنبي فكاتبين HL اللي هي hypotenuse leg وهنتكلم عنها اللي هي في منهجنا في الناشونال سيستم اسمها RHS. وهنقول معناها إيه الكيسز دي كلها وكل حاجة من الليترز دي معناها إيه بالظبط. يبقى احنا بس اللي نطلع بيه من الجزء ده ان مش لازم الاقي ال6 elements في الفيرست تراينجل زيهم زي ال6 elements في السكند تراينجل عشان احكم ان هم congruent. Only 3 out الجمله اللي هنا بيقول لي 3 out of the 6 is enough. 3 بس يكفوا علشان نحكم ان هم congruent. تعالوا نتعرف على اول كيس عندي اللي هي اسهلهم وابسطهم اللي هي بعنوان side SSS. يعني ايه side؟ يعني لو انت قدام two triangles لقيت ان التلاتة sides في الفيرست triangle equal to their corresponding elements in the second triangle هتقدر تحكم ان two triangles دول are congruent وكل شيء في الفيرست triangle يكون equal لكل شيء في السكند triangle. طبعا لازم تكون فاهم الكلام ازاي تكتب الكيس دي. لو جيت سألتك mention a case of congruence تقول لي it means that we have two triangles with all the three sides equal. يعني if the three sides of the first triangle are equal to the three sides of the second triangle then these two triangles are congruent. For example بص الاكزامبل ده. طبعا الكونجروينس انا ممكن الف لك الشيب يعني مش شرط يكونوا بالظبط في نفس الاتجاه ممكن هم قد بعض ولكن كل واحد باصص في دايركشن مختلف. طيب لو لاحظت هتلاقي السايد ده 4 والسايد الاحمر اللي هناك هو كمان 4 وتعالى نخلي السايد الاورنج ده 5 والسايد الاورنج هناك كمان هو 5 والسايد اللي نخليه مثلا بالاسود ده 7 والسايد ده كمان 7. فنقدر على طول نصدر الحكم بتاعنا ان التو triangles دول are congruent والكيس هي side. طالما 3 sides of the first triangle are equal to the 3 sides of the second triangle then these two triangles are congruent. يعني هنا من الآخر لازم تبقى عارف النص بتاعنا بيقول لك if 3 sides of one triangle are equal to the 3 sides of another triangle the triangles are congruent. أهو أنا عايزك تبقى عارف دي كده الستيتمنت دي كلها كده لأن ممكن أقول لك mention the case or any one of the cases of the congruence of the triangles. أنت قول لي حاجة منهم فأنت تقوم كاتب بقى الكلام ده. طيب تعال نشوف كيس نمبر 2 بيقول لي side angle side. وركز بقى في الكلام ده. الكيس الاولى كانت بسيطه وسهله والكيسز الثانيه سهله ان شاء الله بس لازم تعرف ان الحاجات اللي تكون equal لازم تكون في certain place في مكان محدد. بيقول لي هنا SAS stands for side angle side and means that we have two triangles where we know two sides and the included angle. لازم الانجل تكون included between the sides. يعني ادي السايد اهو وادي السايد اهو والانجل ما بينهم. خد بالك دي اسمها included angle. لازم الانجل تكون في البوزيشن ده. لو كانت في مكان تاني غير ده ماليش دعوة مش هيبقوا congruent. طيب for example تعال نبص على الارقام وعلى two triangles دول. ادي السايد الكبير ده كده ب 7.1 خليناه بالاحمر والسايد اللي هنا هو كمان الكبير ده ب 7.1. طيب تعال نخلي السايد التاني 3.6 زي التاني اللي هنا بص 3.6 هو كمان. بص على الانجل بقى اللي في النص included فعلا ما بين التو سايدز الاحمر والاخضر وهنا الانجل برضو is included وهنا 49 وهنا 49. يبقى الكيس بتاعتي اتطبقت يبقى ان التو triangles دول نقدر نقول على طول ان هم congruent.
والكيس هي side angle side. فبنقول if the two sides and the included angle of one triangle are equal to the corresponding sides and the angle of another triangle, the triangles are congruent. عايزك تعرف الستيتمنت دي وتعرف تعبر عنها بطريقتك الخاصة، لأن يعني ممكن تتسأل عنها في أي وقت زي ما قلت لك من شوية. كيس نمبر 3 اسمها angle side angle. حتى هتلاحظ الرسمة بتاعتنا عندنا side اهو، وعندنا angle وانجل، وخد بالك برضو السايد لازم يكون drawn between the angles. فهنا ASA stands for angle side angle and it means that we have two triangles where we know two angles and the included side. The side should be included between the angles. يعني ادي الانجل وادي الانجل والسايد يكون drawn between them connecting the angles. لازم في البوزيشن ده. طب هل ينفع السايد ده عشان اقول ان هما congruent؟ ينفعني السايد ده؟ لا طبعا السايد ده ما ينفعش because it is not drawn between the angles. طيب بص كده الاكزامبل ده، تعالى نمشي معاه. ادي عندي انجل اهي ب 124 والانجل دي كمان ب 124 عملتهم بالاخضر اهو، وادي عندي انجل دي ب 23 وادي الانجل دي ب 23 بالاسود اهو. لاحظ بقى بالاورنج ادي اللاين ده بيوصل ما بينهم وادي اللاين ده بيوصل ما بينهم في نفس البوزيشن، يبقى two triangles are congruent والكيس هي angle side angle. يبقى لازم اعرف الستيتمنت if two angles and the included side of one triangle are equal to the corresponding angles and side of another triangle, the triangles are congruent. الستيتمنت دي اقراها اكتبها احفظها، لازم تكون بتعرف تكتبها. طيب HL طبعا هي في الكتاب اسمها RHS، دي خاصة بالرايت تراينجل. الرايت تراينجل هو التراينجل اللي عنده وحدة رايت انجل، يعني لما اعمل كده ده رايت تراينجل. ليه؟ عشان one of its angles is a right angle اللي هي 90 degree angle، ودي حاجة احنا درسناها في رابعة ابتدائي، عرفنا types of triangles. طيب في التراينجلز بتاعتنا السايد اللي opposite لل right angle، السايد ده في الرايت تراينجل تحديدا ليه اسمه hypotenuse. اعرف الكلمة بقى نكتبها بخط اوضح، ممكن اكتبها لك اهو اكتب hypo 10 use كأنك بتكتب 10 بعد كده use hypotenuse. الهايبوتنس ده هو largest side in the triangle وبيكون مكانه ساكن قدام الرايت انجل. لو دي الرايت انجل السايد اللي قدامها اللي اسمه هايبوتنس هو ده اكبر سايد في الرايت تراينجل، كأنه حد ساكن في مكان مميز. عارف لما واحد عندنا كده ياخد شقة على النيل في مكان مميز، هو ده جوه الرايت تراينجل واخد سايد في مكان مميز جدا. فين السايد ده؟ قدام الرايت انجل. يعني انا لو واقف ماسك كشاف كده ونورت من عند الرايت انجل، ده السايد اللي هينور، فالسايد ده اسمه الهايبوتنس. طيب الكيس بتاعتي دي دلوقتي شغاله على الرايت تراينجل only. This one applies only to the right angle triangles. بيقول لك HL stands for hypotenuse leg. leg يعني ايه؟ بيقولوا على two sides of the right angle، يعني السايد ده كده والسايد ده اللي هم جنب الرايت انجل بيقولوا عليهم the two legs of the right angle or the two sides of the right angle. طيب hypotenuse leg بتقول لك ايه؟ بتقول لك لو في ادي كده الهايبوتنس والهايبوتنس زي بعض، صح كده؟ وفي in all cases الرايت انجل هتبقى ب 90 زيها زي الرايت انجل، صح؟ هات لي بقى اي واحده من الليجز بتاعت الرايت انجل، سواء قلت لي اللاج اللي هنا دي او سواء قلت لي اللاج اللي الناحيه الثانيه دي. هي دي الكيس بتاعتي. يبقى two triangles are congruent لو حصل الكلام اللي احنا شاورنا عليه دلوقتي. يبقى the longest side of the right triangle is called the hypotenuse. The other sides are called legs. السايدز التانية اللي احنا عاملينهم بالاحمر دي اسمها the legs of the right angle. اللي قدام الرايت انجل اسمه الهايبوتنس. طيب and means we have two right angle triangles with the same length of the hypotenuse and the same length of one of the other two legs. طبعا بيقول لك هنا it doesn't matter which leg since the triangles could be rotated. triangles اقدر الفها، يبقى مش مهم عندي انا بتكلم عن انهي leg. طيب بص على two triangles دول congruent علشان الهايب اهو، ده الهايب hypotenuse وهنا الهايب، الاتنين قد بعض،
وكده كده in all cases الرايت انجل ب 90، فعشان كده هي زي الرايت انجل السكوير بلوك. طيب بص بقى كده، مديني هنا واحدة لاج من بتاعة الرايت انجل، وهنا كمان واحدة لاج من بتاعة الرايت انجل، يبقى التو تراينجلز دول ار congruent، والكيس هي RHS او زي ما هو مسميها هنا L، مسميها hypotenuse lag، بس خلينا ماشيين بمنهجنا RHS. فهنا بيقول لك if the hypotenuse and the one leg of one right angled triangle are equal to the corresponding hypotenuse and leg of another triangle, then the two triangles are congruent. طيب caution، تحذير، don't use AAA، مفيش كيس اسمها angle angle angle. AAA means we are given all the three angles of a triangle but no sides. ان انا اقول لك خد 3 angles وما ادكش معاهم ولا sides. على فكرة this is not enough information to decide if the two triangles are congruent, because the triangles can have the same angles but be different sizes. انا ممكن يبقى عندي نفس الانجلز بس السايزز مختلفة فما يبقوش congruent. لا انا عايزهم لازم يكون في الكيس بتاعتي يكون في sides. فدي not enough information علشان اقول ان two triangles are congruent. بيخدعك هنا وجايب لك انجلز، وخد بالك دلوقتي لما اجيب اسئله هحاول اخدعك نفس الخدمه. اوكي تعال نبدا مع بعض ناخد اسئله من اسئله الامتحانات على طول، اللي طبعا بتارجت الكونجرونس اوف تراينجلز، وده طبعا من الاسئله الكبيره اللي بتكون موجوده وعليها درجات كتير. عايز اقولك على حاجه، ان انت السؤال بيجي لك فيه رسمه، يقول لك في اول كلمه in the opposite figure، يعني في الرسمه اللي قدامك دي، وتلاقيه بعد كده كاتب لك سطور فيها معلومات قليلين اللي بيقروها. على فكره السطور دي مهمه جدا، وفي السكند تيرم هنتعلم ان احنا هنكتب حاجه اسمها بروف، فلازم نكون بنقرا السطور دي اللي هي اسمها given. السطور دي اسمها given، المعلومات اللي انا بقدمها لك. وهنا اللي دول اسمهم الريكوايرمنتس، الطلبات اللي انا طالبها منك. طيب بيقول لي هنا في الجيفن اقرا السطور دي لان الحل موجود هنا. 80 or 90% من الحل موجود في السطور المكتوبه دي. بيقول لك AB equal AD. طيب تعالى كده نبص على الرسمه، هتلاقي ان AB اهو equal AD فعلا، لانه مديني هنا شرطتين ومديني هنا شرطتين، يبقى فعلا الكلام ده مظبوط وهو مديهولي في الرسم. طيب BC equal 5 سنتيمتر. BC 5 ماشي، لازم تبص على حاجه. measure angle B equals 40. measure angle B فعلا واضحه اهي ان هي ب 40. طيب measure angle BAC equal measure angle DAC equals 30 degrees. يعني امشي كده BAC الحته اللي هنا دي زيها زي اللي هنا دي ب 30، كل واحده منهم ب 30. طيب بيسالك سؤال are triangle BAC congruent through triangle DAC give reason. يعني is the triangle ده congruent التراينجل ده give reason. طبعا الناس كلها بتقول لي yes ويسكت، لا طبعا انت لازم تتعلم بقى الريزون اللي هو عايزه ده ازاي. طيب طبعا يقول لك find the measure angle دي، تقوم انت بكل بساطه جاي ناقل هنا تقول لي 40، صح كده؟ لا انا عايزك بقى تتعود على حاجه، ما ينفعش تنقل حاجه من مكان لمكان الا لو كان الاثنين دول زي بعض تمام. يعني كأن دول شقتين، ادي اللي على اليمين دي شقه واللي على الشمال دي شقه، ينفع اللي هنا يروح هنا من غير ما يكونوا اخوات توأم؟ يعني لازم لو هيروحوا يعيشوا عند بعض ويخشوا عند بعض وده يروح لده وده يزور ده، والفورت دي تيجي هنا عادي والثيرتي دي مش عارف اجيبها ازاي واجيب الانجل، لازم لو هنقل الكلام ده يكونوا توأم. فانا لازم الاول اثبت معاك ان هم توأم، بعد كده ننقل الداتا من هنا لهنا. طيب ازاي نثبت ان هم توأم؟ لازم اعد معاك 3 حاجات، لان الكيسز بتاعتي كلها depends on 3 things. طيب فانا اعد ازاي؟ اولا هتقول لي in triangle في two triangles BAC وتعمل كده كاما in the two triangles BAC و DAC، تقوم عامل نقطتين كأنك بتقول لي بيقرا السؤال بص معايا في التو تراينجلز دول، تقوم كاتب لي 1 2 3. لازم تعد معايا 3 حاجات عشان اصدقك ان هم توأم. طيب عايز اقول لك ان 2 منهم مكتوبين هنا. اولا AB equal AD، ودي مكتوبه لك هنا اهي، رقم 1 AB equal AD ده اولا. طيب
والانجل اللي هنا زي الانجل هنا. انت كده عندك سايد وسايد اهو، ادي سايد سايد الاول، وادي انجل انكلودد بتوين ذم. بس الاول ثانيه واحده، السايد ده السايد ده ليه اسم مميز عشان موجود في التو تراينجلز. السايد ده بنسميه سايد اللي هو مرسوم في التو تراينجلز في نفس الوقت. انا لو جيت اقول التراينجل اللي على اليمين هقول ACB، ادي التراينجل اللي على اليمين. والتراينجل اللي على الشمال لو جيت اقول اسمه هقول تراينجل ACD. في لاين مشترك ما بين التو تراينجلز موجود هنا وموجود هنا. اللاين ده اسمه AC وبنسميه common side. احفظ الكلمه دي ان احنا بنسبه 80% بنستخدمها في درس كونجرونس. يبقى دلوقتي هتقول لي زي ما قلنا كده، دلوقتي وصلت معاك ان AB equal AD، ده اول حاجه. تاني حاجه AC اهي، AC is a common side، يعني side مشترك ما بين التو تراينجلز. طيب بعد كده تالت حاجه موجوده عندي في الجيفن اهي، في المعلومات اللي اتقدمت لي، انقلها. measure angle BAC equals measure angle DAC equals 30 degrees. انا نقلت الثلاث حاجات، هي بس النص الاحمر اللي في النص ده اللي انا جبته، هي AC is a common side. يبقى طالما عديت معايا الثلاث حاجات دول يبقى so اهو، تقوم ناقل الكلمه دي so triangle BAC، triangle اسمه BAC، وخد بالك ان الاوردر بتاع الليترز لازم يتكتب صح، is congruent to triangle DAC. حد يعرف الكيس هي ايه؟ طبعا الكيس هنا عديت معاك سايد وعديت معاك سايد تاني اللي هو common side، والانجل اللي between them اللي هي اسمها side angle side. وطبعا الانجل is included between the sides. يبقى اول حاجه هو ده الرد على اول حاجه. يبقى خلاص بعد ما قلنا ان هما congruent اقدر انقل من هنا لهنا. يبقى على طول measure angle دي اللي هنا دي هتكون equal measure angle B زيها زي angle B، هتكون equals 40 degrees، لان دول تو congruent، دول توأم خلاص. the length of CD، عايز CD بكام؟ CD هيكون equals 5 سنتيمتر. طبعا CD equals CB equals 5 سنتيمتر. انت كده خلصت السؤال. عايزك تتعود على الدخله دي في الكلام in triangle triangle وتكتب اسمين التراينجل اللي عندك. وعايزك تتعود ان في حاجتين هيكونوا مكتوبين لك هنا هتنقلهم، والحاجه الثالثه بنسبه 80% هتقول common side، ده اذا كان السايد مشترك. طيب تعال ندخل على question تاني من اسئله الامتحان. ده سؤال اهو in the opposite figure، بيقول لك AB equal CB، ادي كده سايد صح كده، وAD اهو، تعال نمشي كده AB equal CB، ادي كده سايد اولاني. وعندي كمان AD اللي هنا دي equals CD، ادي سايد تاني، يبقى ده كمان سايد. ده انا عايز بقى ايه، اقول ان هم congruent. and measure angle CDB ب 30، CDB اللي هنا دي بكام؟ ب 30. ماشي. دي الجيفن، المعلومات اللي فوق اللي احنا عاملين عليها بالازرق دي اسمها جيفن. عايز بقى الايه، الطلبات بتاعته. write the conditions of congruence of the triangles. عايز الشروط اللي تخلي two triangles are congruent، يعني نكتب بقى. بعد كده بيقول لي find the measure angle ADC. طيب سيبك من find دي، لان find دي مجرد هننقل من هنا لهنا عادي جدا. تعالى الاول نكتب الكونديشنز. بص بقى كده in triangle في التو triangles، خد الاسماء من هنا ABD CBD، في التو triangles ABD و CBD. تعالى بقى معايا اقرا الثلاث حاجات، ما انت عشان اصدقك لازم نصدر حكم ان هم congruent. ازاي نصدر الحكم ده؟ كانك رحت المحكمه كده وبتقدم مرافعه، تقدم ثلاث حاجات. حاجتين منهم مكتوبين هنا، ان AD equal CD، AD equal CD، ده اولا، ده كده سايد. طيب وده موجود في الجيفن، خليني اكتب الجيفن بالاسود، الحاجات اللي موجوده لك في الجيفن نكتبها لك بالاسود. واي دي طبعا
احنا قلنا AD equal CD، فعلا ده حتى واضح في الرسمة، عنده شرطتين وشرطتين، الشرط دي معناها ان هما equal، و CB equal AB، ادي CB هنا CB equal AB، ده في الجيفن برضو. ناقص حاجة تالتة، إذا عرفت تطلعها يبقى التو تراينجلز دول كونجرونت، تعالى نكتبها بالأخضر. طبعا لو أنت لاحظت وزي ما شفت في السؤال اللي فوق، أدي في سايد موجود في التو تراينجلز، كأن حيطة كده بتفصل بين شقتين، عارف أنت الحيطة اللي تلاقي حيطة بينك وبين جارك اللي جنبك في حيطة معينة، أنتوا الاتنين عندكم نفس الحيطة دي. طب أهي يبقى دي بي دي زي ده هو كومن سايد، لان انت لو جيت تقول اسم الترانجل اللي فوق هتقول اي بي دي، طب الترانجل اللي تحت اسمه ايه؟ اسمه سي بي دي. ايه ده كلمه بي دي بتتقال في الاثنين، يبقى بنقول بي دي is a common side، common يعني سايد مشترك ما بين التو ترانجلز. يبقى خلاص طالما قدرت تعد معايا ده، يبقى خلاص محكمه نصدر بقى الحكم. so the two، ممكن اكتب كده the two triangles are congruent، او اكتب وراعي بقى اخد الكلام من هنا احسن، اكتب so triangle ABD اهو ABD is congruent، ادي العلامة to triangle CBD. طبعا الكيس هي side side side، ما انت عندك side زي side، وهنا side زي side، والسايد التالت is a common side، يبقى two triangles are congruent. طالما انت وصلت معايا ان هما congruent، ليك الحق دلوقتي انك تنقل من هنا لهنا عادي، لان خلاص هما توأم. بيقول لك find the measure angle ADC، امشي مع 3 حروف A، انزل على دي، روح على سي، ده عايز الحته دي كلها، الحته دي كده كلها. اجيبها له ازاي دي كلها؟ سهله، ما هي دي مكونه من حتتين. يبقى دلوقتي الانجل اللي هنا اللي هي اللي فوق دي هتكون هي كمان 30، ما احنا قلنا ان هم كونجرومنت، اقدر انقل بقى، امد ايدي في جيب ده اخد فلوس عادي، لان هم توأم. عارف انت اخوك التوأم، تصرف معاه زي ما انت عايز، ما حدش هيلومك ولا هو هيزعل منك. طيب يبقى احنا خدنا من ال 30 نقلناها هنا على طول، اوكي. طب ما هو عايز الانجل دي كلها، يبقى measure angle دي equals ADC equals 30 plus 30 اللي هي equals طبعا 60 degrees. ده كان السؤال التاني. السؤال التالت سؤال حلو، سؤال common، سؤال بيجي كتير، بص عليه افهمه، ركز في الكتابة، اقرا الجيفن السطور المكتوبة، حاول تفهمها. في question 3 بيقول لك in the opposite figure، في الصورة اللي قدامك AD intersects BC at M. لما تقرا الجملة دي افهم ان في لاين كان ماشي في حاله كده، راح قاطع عليه لاين تاني وتقابله عند نقطة. المنظر ده مفكركش بحاجة؟ مفكركش بحاجة في الدرس الأول؟ بيفكرك أكيد ب VOA، الأنجل اللي هنا زي اللي هنا، والأنجل اللي هنا زي اللي هنا. احنا قلنا الكلام ده اسمها vertically opposite angles. شفت أنا عرفتها منين؟ من هنا، من غير ما ابص على الرسم. تعال نبص بقى، هتلاقي اي دي فعلا كان ماشي اهو، راح جه اللاين التاني اللي اسمه بي سي، راح قاطع عليه كده، والاتنين اتقابلوا عند نقطة ام. شفت بقى؟ المعلومة دي مفيدة، في ناس كتير فوق على يعني بيعدوا على الجملة دي كأنها مش موجودة. طيب بيقول لك بي ام ايكوال ام سي، بص كده ادي بي ام اهي فعلا ايكوال ام سي، مديني ان ده زي ده، حتى مديني في الرسمة شرطة وشرطة عشان يقول لي دول زي بعض. طيب قريناها وفهمناها. بعد كده بيقول لي AM equal MD، AM equal MD. فجاي هنا بيقول لي طالب ايه بقى طلباتك؟ دي ال requirements. Write the conditions for triangle AMB، اكتب الشروط اللي تخلي التو triangles يبقوا congruent. اكتب الكونديشنز ازاي؟ هتقول لي in triangle في التو triangles، ماشي، وتقوم واخد الاسماء من هنا اهي AMB، تكتب الحروف كابيتال A M B كاما D M C، وتعمل نقطتين، وتبتدي تعد معايا 3 حاجات 1 2 3. بص بقى ترينجل، هتلاقي السايد ده زي السايد، ادي كده سايد لو قلناه بالازرق. تعالى نعمل بالاورنج سايد كمان، حلو قوي، احنا كده جبنا 2 سايدز. في حاجة كمان لو لقيناها يبقى two triangles are congruent، ايه هي؟ على طول احنا قلنا VOA، يبقى الانجل اللي هنا equal الانجل اللي هنا، يبقى فعلا two triangles are congruent side angle side، وكمان الانجل included، الانجل included between the sides، يبقى مفيش كلام ال two triangles are congruent طبعا.
نكتب الكلام ده ازاي؟ بص بقى كده، هتعد معايا كانك بتشاور لي، تقول لي تعالى بقى كده بص معايا. اول حاجه بي ام ايكوال ام سي اهي من الجيفن اهي، بي ام ايكوال ام سي، دي رقم واحد. تاني حاجه طبعا خدت دي من هنا، التانيه اي ام ايكوال ام دي. حلو قوي. طيب تعالى نسمي دي 1 ونسمي دي 2 نكتبها. عادي يا مستر اعمل الحركه دي في الامتحان؟ عادي. قول لي measure angle 1 equal measure angle 2 وتقوم كاتب الريزون قدامها VOA، السبب ان هما vertically opposite angles. So خلاص طالما عديت ثلاث حاجات، so triangle AMB is congruent to triangle DMC. والله السؤال سهل، وعلى فكرة اتنين من السؤال حاجتين مكتوبين لك، انت بتجيب التالتة. التالتة دايما بتيجي يا اما common side يا اما vertically opposite angle بنسبة 90%. طيب على فكرة انت مش لاقي، يعني في ناس ما بتقولش 1 و 2، ما انت لو جيت تقول انجل 1 دي لو جيت تقراها بثلاث حروف هتقول لي انجل سي ام دي او دي ام سي. طب انجل 2 تقراها ازاي؟ يا اما اي ام بي يا اما بي ام اي. يبقى انت لازم تسهل السؤال على نفسك. عايز تكتب 1 و 2 تكتبها ميجر انجل 1 ايكوال ميجر انجل 2، اتس اوكي ماثيماتيكلي الكلام سليم. اوكي تعال ننزل على السؤال اللي بعده. كل الاسئله دي مهمه طبعا، اسئله هتشوفها كتير، اسئله في الامتحانات هتلاقيها كتير، اشتغل عليها من دلوقتي علشان تتعود على المود ده في الاسئله في الامتحانات. طيب in the opposite figure، تعال نقرا نتعود على القرايه. AB equal BC ادي side، AD equal DC ادي side كمان. تعال نبص على الكلام ده، AB equal BC مديك شرط، وكمان AD equal DC. ايه ده اتنين sides. عايزين نلاقي حاجة تالتة، عايزين نلاقي حاجة تالتة علشان نقول ان two triangles are congruent. طبعا سهل جدا، وبص بالاخضر في حيطة موجودة ما بينهم، موجودة عندهم هما الاتنين اللي هي دي بي. ده اسمه ايه من شوية قلنا عليه؟ اسمه common side. طبعا يبقى two triangles are congruent والكيس هي side side side. السؤال خلص. طيب احل ازاي؟ طبعا هو طالب مني يقول لي prove that ان triangle CBD congruent to triangle ABD، وطبعا قايل لي measure angle C ب 80 و measure angle BDC ب 40 وكل ده shown on the figure. طيب تعالى بقى نكتب in triangle. عايزك تتعود، وقف الفيديو واكتبه انت. CBD اهي، خد الاسماء من السؤال، اسماء التراينجل CBD ABD في التو تراينجل CBD و ABD. عد معايا 1 2 3. حاجتين مكتوبين اهم في الاول، تعال ننقلهم. AB equal BC، حتى واضحه في الرسم، AB قد BC، وكمان AD equal DC اللي بالازرق ده كله موجود في السؤال، وحتى اسماء التراينجل نفسها موجوده في السؤال. يعني انت بامانه بتنقل السؤال كله، ما بتعملش حاجه اصلا. تقوم جاي بي دي، اتفقنا بقى الحته اللي بالاحمر دي انت اللي بتكتبها بس، بي دي اللي من عندك اهي. بي دي is a common side، هو ده الجزء اللي انت يعني بذلت فيه مجهود انك تكتب ده. بي دي is a common side. تقوم جاي كاتب لي الكونكلوجن. so طالما عديت معاك الثلاث حاجات، so ممكن تكتب كده the two triangles are congruent. so the two triangles، عايز تكتب that's okay، triangles are congruent. عايز تعمل زي الأسئلة اللي فاتت كنت بكتب لك so triangle CBD is congruent وتعمل كده to triangle ABD، ما عنديش مشكلة معاك. أنا بوريك إن many options تقدر تتصرف إزاي. طبعا والكيس هي عايز تكتبها، في ناس بتحب تزود وتكتب كده مثلا، اوكي it works برضو، بس يعني حتى لو ما كتبتهاش برضو شغال يعني. خلاص حلينا اول حاجه. then find the measure angle ABD. تعالى بقى كده، بيقول لي عايز A B D. اجيبها له منين؟ طبعا الناس هتقول لي 40 وناس هتقول لي 80. لا طبعا ده لو ركزت هتلاقي ان الانجل ال 40 هتتنقل هنا وال 80 هتتنقل فوق. ده عايز دي، اجيبها له ازاي؟ على فكره
الصم بتاعت الانجلز بتاعت اي تراينجل، الثلاثه انجلز مع بعض معروف ان الصم بتاعهم بكام؟ الصم equals 180 degrees، وده رقم ما بيتغيرش. طالما الصم equals 180 degrees يبقى خلاص اعرف اجيب التالتة. تقول لي 180 minus اشيل منها ال 40، اشيل منها ال 80 اللي كانت فوق، تيجي لي الاجابه minus 40 minus 80، تطلع الاجابه equals طبعا 40 plus 80 الاثنين مع بعض 120، اشيلهم من هناك يطلع 60. عايز تحسبها بالكالكوليتر وتكتب السطر زي ما احنا كتبناه اللي هو تكتب كده بالظبط اتس اوكي. عايز تمسك كالكوليتر، وفي ناس بتعملها بالبلس، يعني في ناس بتحل الجزء ده يقول لها مستر مدرس الفصل بيقول لي لازم تعمل بلس، لا هي يعني لو كتبت 180 minus 40 minus 80 equals طلعت ب 60. في مدرسين يقول لك 180 minus بس يقوم فاتح براكت كده ويقوم واخد 40 plus 80، هي نفس الميننج بالظبط، تطلع الاجابه برضو 60. شوف انت ايه اللي يريحك واعمله، في كل الحالات توصل معاه الاجابه ان الانجل الثالثه اللي كانت مطلوبه مننا دي equals 60 degrees. السؤال اللي بعد كده لحظه واحده 4 يبقى ده 5. هي دي اسئله الامتحانات، دي الاسئله اللي طالعه من الامتحانات. In the opposite figure measure angle A equal measure angle C ب 90. اول ما يحطك جوه triangles ويوديك عند ال 90 degree اعرف ان انت عند RHS الكيس اللي هي دي. جايب لك الانجل دي ب 90 والانجل دي ب 90، سكوير بلوك وسكوير بلوك، يبقى على طول اعرف ان انت هتبقى عند الكيس اللي هي RHS. measure angle ABD equal 31 اهي، و AB ب 5 سنتيمتر واضح على الرسم، و AD equal CD، AD equal CD. طيب prove that ان ال two triangles are congruent. لازم تعد معايا. بص بقى in triangle على طول اول ما تشوف prove that او mention the cases of the congruency of the two triangles، اول ما تشوف اي حاجه من المعلومات دي اكتب اللي انا بقول in triangle على طول. بس تعال اول ندردش كده جوه السؤال ونشوف الدنيا فيها ايه ونفهمه. ادي رايت انجل زي رايت انجل، اول ما تلاقي الرايت تراينجل بص على السايد اللي قدام الرايت انجل لان ليه اسم مميز اسمه هايبوتنس، يبقى ده الهايبوتنس. يبقى كده الهايبوتنس ده كومن سايد كمان، يعني هايبوتنس وكومن سايد يعني ده انت عامل كل حاجه. وادي one leg of the right angle وهنا one leg of the right angle، يبقى two triangles are congruent والكيس هي RHS. طيب نعد ازاي بقى؟ هتقول لي in، تعالى نكتبها هنا in triangle وخد الاسماء من هنا ABD CBD نقطتين كده، وتقوم عادد معايا 3 حاجات، ادي 1 ادي 2 ادي 3. عرفت تعد معايا 3 حاجات يبقى انت خلصت. 2 منهم في الجيفن، هي في الحقيقه دلوقتي واحده في الجيفن. لا 2 منهم في الجيفن اهي تانية اهي. measure angle A اهي measure angle A equals measure angle C equals 90 degrees، ده مكتوب في الجيفن بالاحمر اهو اهي، انا اي حاجه بالاحمر دي جايه من الجيفن. AD equal CD اهي، AD زيه زي CD فعلا، حتى على الرسم عامل لي شرطه وشرطه، يبقى AD equal CD. الحاجه الثالثه اكتبها لك بالاخضر بقى هنا، ان BD زي ما انت شايف مشترك ما بين التو تراينجلز وفي نفس الوقت هايبوتنس. BD is a common side. وبرضو تكتب between brackets hype اللي هي hypotenuse، يبقى so تقوم جاي بقى so triangle، طالما عرفت اعد معاك الحاجات الثلاثه دي triangle ABD، خد الكلام من السؤال ABD congruent to triangle CBD. هو ده اللي انت كتبته الجزء اللي بالاخضر ده، بس غير كده السؤال حلل نفسه اساسا. find the length of BC. تعالى بقى خلاص، مش احنا اثبتنا ان هما توأم، انقل من هنا لهنا. قول لي BC بكام؟ BC اكيد هتكون ب 5 زيها زي AB، يبقى BC equals 5 سنتيمتر. عايزين CBD، انجل CBD بكام؟ نمشي مع 3 letters CBD، حرف ال V احنا عايزين انجل اللي هنا،
هتكون equals 31 degrees زيها زي angle ABD. angle CBD equal angle ABD equals 31 degrees. question 6. هي دي أسئلة الامتحان يا جماعة بتاعت congruence. يعني لازم تكونوا متدربين على الأسئلة دي. قلت لك خش على طول على السؤال، هتلاقي في الجيفن حاجتين موجودين. بص على الرسمة، ادي سايد زي سايد، ادي كده سايد، عندنا سايد، وادي كومن سايد، وكمان في الرسم باين ان الانجل اللي هنا زي الانجل اللي هنا، يبقى التو triangles are congruent والكيس هي SAS. طب نكتب ده ازاي؟ خلاص بقى، انا بتهيألي انت المفروض دلوقتي تكون بتعرف تكتب اهو. in triangle الاسماء اهي BAC DAC في التو triangles BAC و DAC هنعد 3 حاجات 1 2 3. ايه هما ال3 حاجات؟ ادي واحدة منهم اهي، وادي التانية منهم اهي، يعني 2 هنعملهم لونهم براون كده جايين من الجيفن ان AB equal AD equal AD، وناخد السطر ده اللي هو measure angle ABC CAB قصدي CAB equals measure angle CAD. عايز تقول equal 30 ما عندناش مشكلة. طيب تالت حاجة اللي هعملها باللون الأحمر دي الوحيدة اللي أنت هتقولها، إن السايد ده مشترك ما بينهم، إن CA is a common side. بص في كل الأسئلة اللي فاتت قعدت أقول على حكاية الكومن سايد دي كتير أوي، كان سؤال واحد هو اللي اتحل ب VOA. طيب بيقول لي find measure angle ACD، يعني نمشي مع 3 حروف وعايز الانجل اللي هنا. and the length of CD، عايز ده كمان. CD هيكون equals على طول 7 سنتيمتر، CD equal 7 سنتيمتر وخلصت. طب الانجل اللي هنا، طبعا هي الانجل اللي هنا، ثانية واحدة، الانجل اللي هنا زي اللي فوق ب 100. الانجل التالتة اللي هنا هتبقى برضو نفس اللعبة جوه التراينجل، السم بتاع الانجلز 180، يبقى 180 100 minus 30. شيل من 180، شيل منها 100، شيل منها 30، هيبقى طبعا 50 degrees. يبقى الانجل اللي احنا عايزينها ب 50 degrees، والسايد لسه قايله من شويه ب 7 سنتيمتر. question 7 واخر سؤال عندي في الرسومات اللي انا واثق ان اللي بيتفرج على الفيديو المفروض يكون فعلا فهم الحكايه تمام، وعرف هيعمل ايه، وعرف هيخش جوه الجيفن ياخد سطور عامله ازاي، وهيزود حاجه من عنده اللي هي most of the time بتكون كلمه common side، وفي بعض الحالات القليله بتكون VOA. غير كده انا ما شفتش اسئله تاني فيها كلام كتير. طيب بص كده، تعالى نشوف السؤال ده والرسمه دي اللي هي شبه حاجه احنا لسه حليناها. طبعا ادي رايت تراينجل وادي رايت تراينجل، عنده رايت انجل هنا والرايت انجل، خلاص يبقى السايد اللي قدامهم ده هو الهايبوتنس، وفي نفس الوقت كومن سايد. طيب لسه متكلمين الكلام ده، وزي ما انت ملاحظ دي ب4 ودي كمان ب4، ودول اسمهم equal sides. الكلام ده في الجيفن ادي اول حاجه اهي ال 90 degree angle، وادي السايد اللي قد سايد، ويقول لك prove that in the two triangles are congruent in triangle. خد الاسماء من هنا نفس الكلام، LME كاما NME NME. هنعد 3 حاجات 1 2 3، 2 منهم موجودين في الجيفن اللي هو الاتنين اللي احنا لوناهم دول. measure angle MLE equal measure angle MNE equal 90 degrees. دي كده رقم 1. رقم 2 اللي موجودة ان LM equals MN equals 4 سنتيمتر، دي رقم 2. رقم 3 طبعا واللي واضحة جدا ان السايد ده
موجود قدام الرايت انجل، موجود قدام الرايت انجل، فاسمه هايبوتنس، وفي نفس الوقت هو مشترك ما بين التو تريانجلز. هنقول EM is a common side. يبقى ده side مشترك، وفي نفس الوقت between brackets ده برضو hypotenuse. طيب يبقى خلاص طالما عدت معاك الثلاث حاجات دول، يبقى على طول الكونكلوجن بتاعنا the two triangles are congruent. التو triangles دول طبعا are congruent. دي بالنسبة للأسئلة دي. طب شكل أسئلة اللي تشوز والكومبليت اللي ممكن تجي لنا على الليسون ده عاملة ازاي؟ يقول لك هنا ده سؤال من الأسئلة اللي ممكن تجي لك في امتحان، يقول لك mention two cases of congruency of triangles. قول لي two cases مثلا من الكونجرونس. أنا دايما برجح إن احنا نقول side. هنقول هنا two triangles. طبعا when you mention it you have to mention the full statement. هتقول two triangles are congruent if. ابدأ البداية دي دايما. اتنين triangles are congruent if. دي البداية المعروفة. طبعا if the three sides of the first triangle are equal to the three sides of the second triangle. ادي كيس. يا مستر ايه ده، هكتب كل ده؟ هتكتب كل ده. اعرف الكيسز دي بتتكتب ازاي وسهله. اتنين triangles are congruent امتى؟ if the three sides بتاعت الفيرست triangle are equal or are congruent to the three sides of the second triangle. ادي كيس اللي هي SSS. اوعى تكتب الاجابه كده بس، لا بنكتب mention the case كلها. طب تعال نمنشن كيس تانية. البدايه two triangles are congruent if. تعال نبدا البدايه دي اهي. لا خلاص كنت هاخدها كوبي بس خلاص هكتبها معاك اهي. two triangles are congruent if. two triangles are congruent if. لو ايه؟ if two sides and included angle. اسمع الكلام ده مهم. two sides and included angle of the first triangle are equal to their corresponding elements of the second triangle. To their corresponding elements of the second triangle. Two triangles are congruent if two sides and the included angle of the first triangle are equal or are congruent to the corresponding elements of the second triangle. ساعتها two triangles will become congruent. والكيس دي هي SAS. You have to mention ان الانجل is included between the sides. هي دي الطريقه في الكتابه. مستر ايه ده هكتب كل ده؟ للاسف السؤال ده من الاسئله يعني انا ما بفضلش انها تيجي، بس يعني هتكتب كل ده فعلا. طيب ده من ضمن الاسئله. اوكي سؤال تاني يجي لي هنا بيقول لي triangle ABC congruent to triangle XYZ. هو بيعترف لي في اول الجمله ان التو triangles are congruent. A plus B مع بعض، هو بيقول اهو A plus B مع بعض بكام؟ ب 100. يبقى اكيد X plus Z مع بعض هم كمان برضو ب 100. find the measure angle Z. مش احنا لسه قايلين ان السم بتاع 3 angles مع بعض 180؟ اكيد measure angle Z هتكون equals 80، لانه 100 plus 80 هيكون 180، لان ال 100 دي هي السم بتاعت X و Y مع بعض. طيب ممكن يجي لي اسئله كومبليت ان هو يقول لي الكيس بتاعت الكونجرونس ويسيب لي نقط ان انا اكمل. two right angle triangles are congruent if. ده هو الزمني بالرايت triangle.
هو ألزمني بالرايت تراينجل. يبقى لازم اتكلم بقى اقول if the hypotenuse، هو ألزمني بالكيس دي hypotenuse and one side in one of them are congruent with their corresponding parts in the other triangle. هو كاتب لي كيس، بس هو طالما فتح الكلام the two right angle triangles يبقى هو بيكلمني عن الكيس بتاعت الرايت triangle، يبقى لازم اقول the hypotenuse and one side. طيب هنا two triangles are congruent if two sides and وسكت اتنين sides، يبقى لازم الكلمة اللي ناقصة تكون ال included angle and included angle in one of them are congruent to their corresponding parts of the other triangle. يبقى two triangles are congruent if two sides and the included angle اللي هي side angle side case. طيب هي دي الأسئلة اللي أنا شايفها أهميتها كبيرة جدا في درس الكونجرونس. لازم نتعود على كتابة ازاي اثبت ان two triangles are congruent، اللي هو ان انا اعد معاك من 1 ل3 واخد الكلام من الجيفن واعرف اكتب الكلام ده ازاي. نركز في الكيسز يا جماعه، نركز في ال conditions ان انا how to state the congruency، ان انا اقول حالات من الكونجرونس اعرف اكتبها زي ما كتبنا الكلام ده. اتمنى ان انتم تكونوا فهمتوا الليسون. شكرا لكم، كان معاكم مستر محمد عبد الحميد.